بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد ونهار جديد ووصفة جديدة. وصفتنا لنهار اليوم هي صابلي بأبسط طريقة وأسهل طريقة. ما نقولكمش هذيك العبارة تاع البنات يتفتت في اليد قبل الفم. ها اختي هو ما طيبيش زين ومن بعد تقولي يتفتت في اليد قبل الفم، حاجة باينة يتفتت. صابلي تاع اليوم البنات طايب محمر وهشيش هشيش. اش نقول لكم، شوفي تحمريه طيبيه مليح مليح. في السر تاع الصابلي لازم تطيبيه مليح البنات، لازم العجينه تاعك هكا تحمر من تحت، تدي ديك الحموريه تحسيها طابت، تحسيها كيما نقولوا حنايا مقرمشه طايبه البنات، ماشي غير تنشفيه وتجبديه من الكوشه تاعك. راح نبداو على بركه الله ونشرحوا الصابلي تاعنا كيفاش يجينا شباب ويجينا بنين بالطريقه تاع امهاتنا والطريقه تاع زمان زمان. بسم الله البنات، عندنا هنايا العلبه تاع 500 غرام تاع الزبده، هذيك راح نقسموها على زوج، يعني ندو 250 غرام زبده. 250 غرام زبده. اذا كانت عندك العلبه ديك الصغيره تستعمليها هي كمكيال، يعني تكيلي بها المقادير تاعك. انا هنا كانت عندي العلبه الكبيره قسمتها على زوج كما شفتوا، على النصف سوا سوا. هذه هي البنات. نزيدوا لها زوج حبات تاع البيض، هذو هما عندنا زوج حبات تاع البيض كما قلت لكم. وهنايا نديروا نصف العلبه تاع سكر كلاصي، سكر الرطب البنات، هاي تتلف لي الهدره. وعندنا ثاني نص العلبه نديروها مايزينا، وربع العلبه نديروها زيت. صاي فهمتوني البنات؟ عندنا 250 غرام زبده، عندنا زوج حبات تاع البيض، عندنا ثاني نص العلبه هذيك البنات نعبروا بها. درت نص العلبه سكر رطب، ودرت نص العلبه مايزينا، وربع العلبه زيت البنات. هكا ونبقاو نخلطوا فيها مليح مليح. هنا ضروري تخلطيها مليح مليح البنات حتى تشوفي داك الخليط تاعك بياض، ودوك الحبيبات كامل ذابوا مع الخليط، وبقالك كيما نقولوا حنايا ليس الخليط تاعك رطب وشباب وزين. هذه نخلطوها مليح مليح البنات. مهم جدا تكوني جابده الزبده تاعك ليله قبل من الثلاجه، والبيض الثاني البنات تجبدوه ليله قبل. هذو من اسرار نجاح الصابلي، انه الزبده تاعك تكون بحراره الغرفه، والبيض تاعك ثاني بحراره الغرفه. هذه هي البنات. بعد ما خلطنا الخليط تاعنا مليح مليح، نجو داك الفارينه تاعنا نديرو شويه الفارينه البنات قيس نص كاس كيما هكينا، ونزيدو لها وحده تاع خميره الحلويات، كيس تاع خميره الحلويات، ونخلطوها مليح مليح. ندخلو ديك الخميره كامل في الخليط تاعنا. في هذه المرحله اللي بغات تدير الذوق تاع الشوكولا ولا ذوق تاع ليمون ولا هكا، في هذه المرحله تقسمي العجين تاعك. اذا كنتي باغا ديري ذوقين مثلا، هنا في هذه المرحله كي تخلطي الخميره تاعك تقسمي العجينه تاعك الى قسمين. القسم تزيدي له المنكه اللي راكي باغا تضيفيه، والقسم الاخر ثاني البنات. هذه هي. هنايا خلطتها مليح مليح كما راكم تشوفوا. دخلت هذيك الخميره، ضروري تدخلوها مليح مليح في العجين تاعكم بالتساوي هكا، باه كامل العجين يكون داي نفس العباره تاع الخميره تاعنا. ونبقاو نزيدو راح لي هذا المقطع البنات، نبقاو نزيدو في الفارينه تاعنا حتى نتحصلوا على عجينه طريه ما تتلصقش في اليد ديال البنات. نديرو هكا قطعه تاع بلاستيك البنات نحلو فوقها الصابلي تاعنا. ما تحلوش رقيق بزاف بزاف البنات، وما تخشنوش ثاني باه كي تلصقوا الحبه اللي رايحين يلصقوا الحبه، كي تلصقوا الحبه ما تجيكمش خشينه خشينه خشينه. هذه هي البنات. هنايا نطبعوا الصابلي تاعنا. انا هنا الطوابع شويه كبرتهم على خاطرش كما قلت لكم راح نصنعه لوليداتي القهوه تاع الصباح ولا تاع العشيه ولا. هذه هي نطبعوا الطوابع، يعني تختاري تيا الطابع اللي تبغيه، وتطبعي الحلوى تاعك فوق كيس بلاستيكي راح يساعدك باه ترفدي الحبات تاعك، وديريهم في البلا تاعك البنات، وتدخليهم للفرن اللي تكوني سخنتيه من قبل. هذه هي البنات العجينه تاع الصابلي تاعنا. هنايا بعد ما طاب لي الصابلي تاعي كما راكم تشوفوا راح نلصق النص البنات بالمربى، والنص راح نلصقه بهذا الكريمه البنات بقيت لي من قبل. الكريمه هذه فيها شويه تاع الزبده، فيها سكر كلاصي، وفيها الكاوكاو مطحون رطب البنات يعني غبره، وفيها شويه تاع حلة الترك.
هذه هي البنات الشاميه كما نقولوا. خلطتهم كامل مع بعض حتى يندمج هذاك الخليط، وتلصقي به الصابلي تاعك، ولا تختاري اي كريمه انت راكي باغيتها، كريمه الزبده وحدها ولا، وتلصقي بها الصابلي تاعك، ولا تكتفي غير بالمربى البنات ديريه ثاني كيما نقولوا حنا الصابلي تاع زمان وتاع امهاتنا وتاع اللي كنا نديروه بالمربى. هنا كيما قلت لكم كي تدخلي الصابلي للفرن تاعك خليه يطيب لك مليح، خليه حتى ينشف، حتى تشوفيه كيما نقولوا حنايا حمار، دار حموريه هذيك من تحت البنات، ماشي تنحوه خضر، يعني غير قد ما يشيح. كاين اللي يدخلوه للفرن غير قد ما يشيح برك، واحد الخمسة دقائق هكذا، غير قد ما يشيح يضربه كيما نقولوا حنا ديك السخانه تنشفه، بعدا يجبدوه وتقول لك الصابلي تاعي يذوب في اليد قبل الفم. ها اختي واش من يذوب في اليد قبل الفم؟ ها حاجه باينه، راه غير عجينه ومفتفته. قالت لك يا وحده شوفوا الصابلي تاعكم بيجيكم بنين ويجيكم شباب ويجيكم هايل البنات، خلوه يحمر، خلوه يدي ذيك الطبقه الحمراء، يجيكم مقرمش. ومن بعدها كي تلصقوا كي ديروا له الكريمه البنات تحسيه كي تنحيه من الفرن تاعك تحسيه راه يابس، هو ماهوش يابس البنات. كي تديري له المربى ولا ديري له الكريمه اللي تلصقيه رايح يرجع يولي لك هشيش هشيش ما شاء الله. وتكون الدا حقه في الطياب كيما راكم تشوفوا البنات، تشوفوا الحبات حمر وشابين، ويكون الدا حقه في الطياب يعطيكم بناء ما شاء الله، ويجيكم هشيش ويجيكم هايل ويجيكم شباب. ماشي تخلوا الحبه خضراء وتلصقوها من بعد البنات تبدا غير ترفديها تنكسم في يدك، ترفديها تتفتفت ومن بعدها تقول لك جاني هشيش في اليد اقبل الفم البنات. هذه العباره مكاش في الصابلي تاعنا، لازم الصابلي على الطريقه يعني الاصليه، الطريقه اللي كانوا يصنعوه امواتنا، هكا تخليه يتحمر وتخليه يواسي به كاع دوك المواد يطيبوا فيه ما يقعدوش خضر، وتحسي بنتهم في فمك كي تاكليه. هذه هي التزيين البنات. ثاني هنا يبقى التزيين اختياري، كل وحده خياتي وكل وحده يعني بالشي اللي عندك في الدار، وديري حبيبات قاطو لوليداتك وفرحيهم، ماشي شرط تكلفي روحك وماشي شرط يكونوا عندك الصوالح يعني غير واو كيما نقولوا باه ديري حبيبه قاطو لوليداتك. هنا كان عندي شويه تاع كاوكاو البنات مرحي كيما راكم تشوفوا، زدت حمرته مليح مليح باه يعطي ديك البنه الشابه والريحه الشابه، تروح منه كامل ديك الريحه تاع اللي ماشي مليحه تاع الكاوكاو. وكانت عندي هنايا شويه تاع شوكولا ثاني بيضاء غير فتاته البنات ماشي بزاف، هاي خياتي ذوبتها ودرت بها هكا دوك الخطوط. هذا هو التزيين البسيط تاعنا. وتقدري ديري نواه كوكو البنات، تقدري ديري كما هكا ديري له غير شويه تاع جلجلان من الفوق ديري، رانا صانعين لوليداتنا يعني الفطور الصباح ولا العشيه ولا. هذه هي البنات، شوفوا الصابلي تاعنا يجيكم بزاف شباب وبزاف هايل. ونصيحه من عندي كي طيبي الكاطو تاعك خليه يطيب مليح وخليه يتحمر، من بعد كي تلصقيه وكي ديري له داك التزيين وداك الحياه راه غير وحده يرجع يولي هشيش ويولي شباب. ماشي البنات ما طيبوش تخلوه خضر ومن بعد كي تلصقيه يبدا يتفتت غير وحده، يعني الحبه ماش كاع حاكمه روحها وتقول لك جاني هشيش في اليد اقبل الفم. هذا هو الصابلي تاعنا البنات، جا بزاف شباب وبزاف هايل، ما فيش مقادير بزاف، وثاني يعطيكم كميه لاباس بها. ها هو الكاطو تاعنا البنات كيما راكم تشوفوا يتفتت غير وحده حبيبتي، هنا نقدروا نقولوا عليه راه يتفتت في اليد قبل الفم. وهذه هي الطله تاعي لنهار اليوم في طله جديده ان شاء الله.